عليكم. معكم شيف حسن بختار، بروفيسور دو باتيسري على الانستيتيو الوطني المحمديه. اليوم بحول الله غادي نصور لكم كيك كرواسون، ولكن غنمشيو معكم ايطاب بار ايطاب، غنمشيو معكم بشويه بحال كنعلموا دي زاليف. يلاه بدا داكوغ، تبعوا معايا وانتم غادي تشوفوا الطريقه. الوغ بالنسبه للمقادير نعطيكم المقادير غير بشويه. عندنا كيلو 250 غرام ديال لافارين، 1 كيلو 250 غرام دو فارين، عندنا 150 غرام ديال السكر، 150 غرام دو سكر، عندنا 50 غرام ديال الخميره، 50 غرام دو لوفور بولونجير، 25 غرام دو سيل، 25 غرام ديال الملحه، 75 غرام ديال الزبده، عندنا بيضه، عندنا اما 50 غرام نديرو 50 غرام ديال الحليب ولا حليب اون بودر اللي بغيتو. والمهم في هادشي هو الماء خصو يكون بارد. عندنا الماء مكلاصي، كنديرو في الكونجيلاتور مكلاصي. كنخدمو حنا بالماء بارد، ما كنخدموش بالماء سخون، حيت العيالات راه كتعرفوا ملي كيبغيو يعجنوا العجينه ديالهم تيديروا الماء تياد. حنا لا، تنعجنو بالماء بارد. غادي نقول لكم علاش. دونك غنبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نديرو نخبو لافارين. انا نخدمها غير بيدي، عندي راسي بحالي في الدار، ما عندي باطور ما عندي والو، غنخدمها بيدي. بغيتي ديروا النص ديال هاد المقادير ديروا النص ديال هاد المقادير. دونك غندير الخميره، غندير العجينه لافارين، داكوغ. غادي نكبوي السكر هنا، غادي نخلط تو سكي السك، غنخلط بعدا كاع داكشي اللي السك. غندير الملحه، هادو غنتخلطو. الا كان عندي الحليب بون بودر غنخلطهم. نحاولوا نبعدوا الخميره على الملحه. هنا دابا غادي نزيد كاع لي زانغريديون اخرين. نزيد الزبده، البيضه، نزيد الخميره، ندير الحليب ونبدا نخدم. الحليب هو الاول، هنا، وهذه نبدا نخدمها بشويه. لا كونتيتي ديال الماء راه ما كايناش اكزاكت، كاين اللي كيقول لك ايطرو، ما يمكنلكش تقول ايطرو، لان سا ديبون على لافارين. كاين لافارين اللي كتابسوربي اللي كتشرب، وكاين لافارين اللي ما كتشربش. راه ما يمكنليش نعطيك اكزاكت، غير انما انت كتعجنها على حسب بحال كتعجن الخبز. الصابيه ديالها بحال كتعجن الخبز، راه ما فيها حتى شي صعوبه. علاش كندير الماء بارد؟ باش ما كنخليش، لحقاش عندنا الخميره فيها سي دي باكتيري. الوغ هادوك لي باكتيري ملي كيلقاو واحد لا طومبيراتور ايديال، يعني ملي كيلقاو واحد السخونيه، واحد الدفا، تيبداو يديفلوباو، كتبقى تخمر لي لاباط. دونك انا باش ما نعطيش لدوك لي باكتيري واحد الشون فافورابل، وهي لا طومبيراتور هي تقريبا او دولا دو 18 دوغري، كيبداو يديفلوباو. دونك انا ما كنعطيهمش واحد الفرصه، ما كنخليهمش واحد الفرصه باش يديفلوباو، باش يخمر لي لاباط. باسكو لا levure il consomme les bactéries, il consomme le sucre, il le transforme en gaz carbonique et en alcool. داكشي علاش كتخمر لنا لاباط. دونك فوالا، الماء بارد. في الصيف راه تنخدموها بشويه، كنلوحو فيها لي كلاص، وانا كنا كنخدمو بالباتور وغير بشويه عليكم. هانتوما كتشوفوا انا ما خدمتش بالباتور. علاش؟ باش كناخذ العين الاعتبار الناس اللي ما عندهم لا باتور لا والو، اللي خدامين في ديورهم يمكن لهم يصوبوا اللي كاينين في ديورهم يمكن لهم يصوبوا الكرواسون عاديه. كاينه واحد المساله اخرى، وهو كيزيدوا واحد الماده سميتها لاميليورون. انا راه ما كندير لا اميليورون لا والو. هذيك الماده باسكو دابا شنو اللي ولا الكوميرس اللي طغى. يعني ديك الماده كيزيدوا واحد الماده اللي كنسميوها المحسن بالعربيه، وبالفرنسي سي لاميليورون بور اميليوري، باش كتعطينا لو فوليوم. يعني كينقصوا من لو بوا وكتنقص من لو بوا، ولكن هي ملي كتزيد في هذاك البرودوي كيعطيها لو فوليوم. دونك انا ما كنستعملش داكشي باسكو كنيفيتي داكشي. ما عمري ما كنستعمل انا داك لاميليورون. فوزالي فوار انا غادي نصاوب كرواسون بلا اميليورون، لان بعض الناس كنشوف شي كرواسون طالعه
كتقول هذه مزيانه مي سي با بيان بور لا سونتي. انا تنعلمكم سي با بيان بور لا سونتي. حاولوا تيفيتيو هاد لي برودوي هادو اللي فيهم لاميليورون. وكان ميم في لا فرونس راه كاين شي وحدين اللي كيجيو كيقولوا بغيت بتي بان وشوكولا ولا دي شنيك ولا شي حاجه سون اميليورون، ما كيبغوش لاميليورون. فوالا دابا غنبقاو نديركوها بشويه، حنا كنزيد شوف في الماء كنزيد بشويه. الوغ شوف انا راه كان خصها هاد لاباط خصها تسدلك. ها شوف انا ما مدلوكاش. هادو هما دي زاستوس اللي كنعطيوكم دابا. لا ريوسيت ديال لاباط باش تنجحك لاباط ا كرواسون خصك تعرفها في الديبي في لاباط. الوغ لاباط خصها تكون هنا الاستيك ترونسبارونت، يعني درنا في الضوء تيبان لك ترونسبارونت الاستيك اي بريونت. دابا هادي ني با الاستيك، شوف ها كتقطع لي. علاش كنديروا الاستيسيتي؟ علاش كنقولوا خصها تكون الاستيك؟ لقاش في لو مومون دو لا فيرمونطاسيون ملي كنفونسيوني لي كرواسون كنصوبوا لي كرواسون في لو مومون دو لا فيرمونطاسيون ديالها اش كتوقع؟ لا ليفور كيبداو تيديفلوباو لي باكتيري، يعني كتبدا ديك الكرواسون اش كيوقع لها؟ كتبدا تنفخ باسكو هادي سي اون بات فيفونت. علاش بات فيفونت؟ باسكو فيها لا ليفور بولونجير. دونك هادي سي اون بات فيفونت. علاش كنقولها سي اون بات فيفونت؟ لان كتحرك. كيفاش كتحرك؟ تقول لي انت كيفاش كتحرك هاد لاباط؟ حطيتي مورسو دو بات بحال هكا راه بالخميره غادي ديفلوبا كتحرك، يعني سي اون بات حيه فيفون حيه. دونك ملي كنفاسونيو كرواسون كتصوب لي كرواسون ولا كتصوب لي بتي بان، الا ما كانش هاد لاباط الاستيك اش يوقع لها؟ غادي تشرك. وانتوما هنا كيكون عندكم مشكل، كتقولوا علاش الكرواسون كتقطع عندنا. دونك خص يكون ان كور الاستيك باش واخا كتفيرمونطا كتبقى شاده لا فورم ديالها كوم ان بالون، بحال شي بالون بحال شي نفاخه نفختيها كتبقى شاده لا فورم ديالها ما كتقطعش. سي كلير. دونك الكرواسون نبداو بعدا بلا بات خصها تكون الاستيك اي ترونسبارونت. هادي ني با الاستيك مازال خصها تديك صافي. الوغ ها هي تقريبا لا بات ها هي تسدلكات دابا تلقات. كنهزو واحد الطريف كتشوفها كي ولات بيضه. ها غادي نهز واحد الطريف غادي ندورو بحال هكا وغنحاول نجبد كيبان لك ها حتى الاستيك فهمتيني. هاك خص يكون الاستيك. فوالا علاش كنا كنخدمو بالماء مكلاصي؟ لان ملي كنكونو كندلكوها اولا كنخدموها في الباتور فروتمون ايتيكال لا شالور لاباط كتسخن. الوغ ملي كتسخن اش كيوقع؟ هادوك لي باكتيري ديال لا ليفور بولونجير تيبداو يتميتيبليو ولاباط كتخمر. الوغ ملي كتخمر كتجينا صعيبه باش نعطيوها لي دور اكسيتيرا. داكوغ. وانتوما دابا تشوفوا اجي تشوفوا حتى لاباط باش كتعرفوها. اجي تشوفوا هنا انا غادي نقسمها على جوج. هادي شوف كي دايره، شتي كي دايره لاباط. هادي فيها بحال دوك الشهده ديال النحل كتكون مخدومه. الوغ هاد العبارات هادو كاملين بلا فالين ديالهم بكلشي ديالهم عطاتنا 2 كيلو. عطاتنا 2 كيلو ديال العجينه. تبعوا معايا الله يخليكم مزيان. 2 كيلو د العجينه. الوغ هاد 2 كيلو غندير قسمتها درت كيلو ها كيلو. فوالا ها كيلو. بعد ما درنا كيلو في كيلو دابا نشدهم. غادي نخلي لاباط ترتاح شي شويه نفيلميها. دائما لي بات خصكم تفيلميهم تغطيهم مزيان. علاش؟ باش ما يديرولناش واحد لاكود واحد القشره اون كونتاكت دو لير في لير. كدير لنا واحد القشره ما خصهاش دير لنا قشره نهائيا. فوالا دابا حنا تنوريكم هاد الخدمه ايطاب بار ايطاب
وما كنوريكمش الخدمه اللي خاص تكون عندك الماتيريال وخص انت حنا خدامين غير في الدار ماتيريال سامبل كلشي سامبل عادي باش ما تقولوش لا ما عنديش هادي ولا كلشي عادي غير في الدار. غنخليوها نرتاح ونتلاقاو من بعد. غادي نديرو هاد لاباط غادي نديرهم فواحد واحد نص ساعه يرتاحوا في الثلاجه داكوغ. من بعد ما دخلنا تبعوا معايا مزيان، بعد ما دخلنا لي بات اللي دخلناهم من الكونجيلاتور داكوغ، سمعوني مزيان. في كل كيلو حنا هذيك لا روسيت كلها عطاتنا 2 كيلو، عطاتنا 2 كيلو، عطاتنا 2 كويرات 2 كيلو، كل وحده فيها كيلو هي 2 كيلو. في كل كيلو ديال العجينه كنديرو فيها 300 غرام اما ديال المارغرين ولا ديال الزبده. تبعوا معايا مزيان، ماشي في كل كيلو ديال لافارين، في كل كيلو بات معجونه ناضيه كنعبروها كنلقاو فيها كنديرو فيها 1 كيلو، غادي نديرو فيها 300 غرام اما ديال المارغرين ولا ديال الزبده. الا خدمنا بالمارغرين كتكون عندنا الخدمه ديالها ساهله، ولكن او نيفو ديال اللوغو ماشي بحال الزبده. الا خدمنا بالزبده الخدمه ديالها واعره، ولكن ماشي بحال في اللوغو احسن من المارغرين، باسكو المارغرين سي اوريجين فيجيتال، باغ كونطخ لو بور اوريجين انيمال. دونك سي بور سولا كو الكرواسون اللي مصوبه بالزبده راه ماشي هي الكرواسون اللي مصوبه بالمارغرين. الكرواسون اللي مصوبه بالزبده تكون بلو شير كو الكرواسون اللي مصوبه بالمارغرين. الكرواسون اللي مصوبه بالمارغرين اولا كاين اللي كيصوبوها بالزيت، حدوا راسكم الله يخليكم، لان كاين بعض الناس كيشريو ديك الكرواسون ديال 10 ريال هذه. اتونسيون راسكم خدوها اما بالزيت ولا شي حاجه كتعطيها للوليد ديالك مسكين راه كديروا الحرقه من بعد. اتونسيون، حاولوا تخدموا، قديتوا تخدموا بالزبده، حاولوا تخدموا بالزبده. انا كنصحكم حاولوا تخدموا بالزبده وما ديروش لا مليون. الوغ عندنا في كل كيلو ديال الزبده كل كيلو ديال لاباط غادي ندخلوا فيها اما كيلو اما 300 غرام ديال المارغرين ولا 300 غرام ديال الزبده. دابا هاد 300 غرام ديال الزبده ولا 300 غرام ديال المارغرين غنشد بابي كويسون. ها نتوما كتشوفوا طويتو هكا على جوج، ومن بعد طويتو هكا، ومن بعد طويتو هكا، ومن بعد طويتو هكا. شتي نعاود معاكم هاد ديت بابي كويسون. الا ما عندكمش بابي كويسون شدو على ميكا، درتو قسمتو هكا على جوج هكا، من بعد طويتو هكا، طويتو هكا، طويتو هكا. علاش غادي ندخل هنا لا ماتيير كراز اما الزبده ولا المارغرين، غندخلها هنا ياك، نطوي هادي هكا، لا نسرح شي شويه بالرندو باش تجيني مقاده. هانتوما كيف كتشوفوا شتي. دابا حنا كنوريكم كاع داكشي اللي غيجيكم صعيب، حنا كنبسطوه عليكم، اي واحد يقدر يصوب هادشي. ها ونقلب، انا قلبت دابا خصها تجيني على قد هذا الحساب هذا، ونعاود دابا غير كنقيط عليها صافي. هادشي الطابون ديالها بزز مليح. هنا كنحاول شوف خصها تقاد. هذه خدمه بروفيسيونيل. فوالا الوغ شوف نيشان. غادي دابا ندخلها للثلاجه، نخليها ترتاح في الثلاجه، وغادي نجبد لاباط ديالي. لاباط ديالي هادي لافارين
الوغ حتى لهنا مفهوم. خرجت لاباط ديالي من الكونجيلاتور من المجمد داكوغ. هانتوما واخا رغم انني درتها في المجمد تتبان بلا تكونفلات. شوف ها هي طلعات شويه واخا في المجمد. دونك هادي سي اون بات فيفون. هادي بات هادي عجينه حيه كتسمى هادي عجينه حيه. هذا شوف فوالا. الوغ اول حاجه اللي غادي ندير شوف كي داير لاباط. اول حاجه اللي غادي ندير انا ديغازي ماشي بالمكناسيه. ديغازي نحيدو الغاز كربونيك. الوغ قلنا دابا غنديغازي كما قلنا ماشي بالمكناسيه. وبهذه المناسبه كنوجهوا واحد التحيه للناس ديال مكناس المدينه الاسماعيليه. وبغينا حتى هي تنهض بحال طنجه وتوخف مزيان. حتى هي مدينه جميله بصراحه. انا راني ولد مكناس نيت. دونك انلوفي نحيدو الغاز كربونيك سي كلير. الوغ ها انت شوف لاباط غنطاليها ريكتانغولير. ها تمشي وحاولوا تكون لاباط عندكم مقاده. وما كنديرش بزاف ديال لافارين شويه عليكم. كنحاول نقادها من هنا ومن هنا ريكتانغولير. خصها تكون دو فوا داك الكارو اللي درنا ديال الزبده. دو فوا طول دو فوا ديالو. هانت كنعاون بيدي. شوف كنعاون بيدي. لاباط نحاول ما نقيسهاش بيدي بزاف باش ما تسخنليش. خصني ديما لاباط تكون بارده. راه لاباط مكلاصي عندي انا. كنقاد نعاون بيدي هكا. غنجبد هادي شي خصها تكون دو فوا هادي. شوف معايا مزيان تبعوا معايا. ها انت غنحل هادي من هنا ما نقيش الزبده بيدي. غنهزها هكا غنجيبها هنا فوالا. هما نحيد البابيي. شنو عندي بات وعندي زبده. غنشد هنا نحاول نغطي الزبده ما تبقاش تبان. جرب هادو رد هادي هنا فوالا. تبعي معايا سد هادي هنا. هادي غنجيبها لهنا لا. راه هادشي ساهل فوالا. غنهز لاباط شويه فاريني. بالنسبه لي زيلاف فلوري ما كنديرش بزاف ديال لافارين شويه. لقاش الا كنت كندير لافارين بزاف غادي نفوت هذيك لا كونتيتي ديال لافارين وغادي نخسر لا روسيت ديالي. اول ما غندير غنضرب غنشد هاد لاباط هادي روتاسيون ان كار دو تور. هانت ان كار دو تور هكا بحال غادي تحل الكتاب من هنا اولا من هنا. ما عمرني ما كنديرها من هنا بحال نحل الكتاب من هنا. ديما هكا ولا من هكا. رجعتها لا دو سونس. غادي نعطي لو بروميي تور دابا. هانت كان ايطالي كنجي هكا ما كنحكش الرولو بحال هكا. كتسخن لاباط جر عندك حرك لاباط شويه عاون بيديك. جر عندك لاباط لتحت شويه هكا وما تقيسش هنا باش ما تهرسهاش باش تحكم فيها هنا. فاريني لاجيرمون كندير شويه د لافارين عاود قلبها هنا. جر عندي هنا نعاون
بالنسبه للعيالات اللي اللي كيجيهم الرولو صعيب. شوف الرولو بحال الفولون دو فواتور، الا بركت من هنا، شوف الا بركت على اليمين غادي تطولي لاباط هكا. ها نتوما شوفوا، هاي لاباط شي بين دارت. دونك خصني نبرك كاين اليمينيه كاين اليسريه. دابا غادي نعاود غدا خصني نبرك على اليسريه. هاي باش تبقى ديما خصو يكون ملي كنكون كنبرك مقاد كاين اليمينيه كاين اليسريه. فوالا كنعاون دائما كنعاون بيدي. فوالا وغادي نعطي لو بروميي تور ان تور سامبل. ها فوالا ونجيب هادي من هنا. نحاول نقاد لاباط ديالي. ها غادي نخليها ترتاح واحد شويه في الثلاجه، وغادي نماركي بصبعي كوم كوا بانني درت ان سول تور. فهمتي؟ ماركي بصبعي كوم كوا درت ان سول تور. علاش؟ لان ربما غادي تنسى، كتقول لا ما غنساش، راه غادي تنسى. ديما تنماركيو شحال من تور درت واحد غادي ندير صبع واحد، درت جوج غندير جوج صباعين اكسيتيرا. داكوغ. هاد بابي فيلم غنفيلميها وندخلها في الثلاجه ترتاح واحد ربع ساعه. من بعد ما خرجناها ارتاحت خرجنا، دائما كنبدل لكم بحال غنحلوا الكتاب هكا غنحطوها في هذا السونس ماشي في هذا، غنديروها في هذا السونس هذا. غادي نديرو شويه د لافارين، كتشوفوني ما كنديرش بزاف. فوالا فوالا هيا. من بعد عاوتاني ما طلقتها لا ميم شوز ان اوتر تور. هذا الدوزيام تور. ها كنقاد يدي، كنحاول نعاون بيدي هنا باش نجيبهم مقادين. فوالا اي جو مارك تنماركي ديما دو تور. دابا ندخلها عاوتاني تبرد في الثلاجه. الوغ دابا جوج غادي نديرو دابا الثالث. دابا نديرو الثالث. ها غنطلقها الثالث، نديرو التور الثالث هاكا. فوالا صافي هذا هو الاخراني. فوالا دابا هذا هو التور الاخراني. عقلوا عليها، ثلاثه ديال لي تور، هذا هو التور الاخراني. بقى شحال واحد كيسولني كيسحب له ديك ملي كندخلو الزبده هي كندخلوها كيحسبوها ان تور. نو، ان تور ملي كتدخل الزبده وكتضرب وكتطول هكا وكتقلب هكا عاد كيتسمى ان تور. داكوغ. دابا هادي التروازيام تور صافي هذا هو الاخراني. ولكن واخا الاخراني ما كنخدموش بها دابا، غنخليوها ترتاح صافي. دابا هادي ماركي 3 تور صافي ساليت من هذا. الوغ دابا غادي نبداو الفاسوناج ديالنا. غادي نفاصوني كرواسون تي بان داكشي اللي بغينا نصوبو بهم لي شنيك اكسيتيرا. الوغ غادي نفلوغيو ليجيرمون، وغنمشيو على ديما على النصوص هكا. فوالا باش هاد لاباط نقسمها على جوج، خرج منها كرواسون و بتي بان و شوكولا. الوغ دابا هادي غادي نقسمها على جوج باش يخرج منها دي كرواسون و دي بتي بان و شوكولا. فوالا هنا كيما كتشوفوها الفيوطاج ديالها ها هو الشي كي داير، شي هكا مرقه. دابا غادي نمشيو لبتي بان و شوكولا. ايطاليا شويه عليا، ما تفرصيش على لاباط، سير معايا بشويه. فوالا الوغ من بعد ما طلقتها كتشوفوا على الطول هكا، غادي نحيد هاد لي زيكستريميتي هادو.
هادو كيتسماو لي زيكستريميتي. هادو راه ما تنلوحوهمش حنا، لقاش الا لحناهم سي دو غاسبياج. دو كنعاودوهم في العجينه اخرى. شتي مورقه شتيها ما تيبان لكم مورقه. غادي نشدو هاد الشوكولا باطوني. الوغ لا كاليتي كاين شوكولا باطوني، كاين دو سكر شوكولاتي وكاين شوكولا ريش. داكوغ كاين جوج انواع. غادي نقبط على حساب هاد العباره هكا وغادي نقطع على حساب هاد العبار ونقطع هنا. على حساب هاد العبار ونقطع. هادو غادي نخليهم حتى من بعد غادي نخدموهم. الوغ هانتوما تبعوا معايا. غادي نحيد هاد ديكستريميتي هادي، تبعوا معايا مزيان. غنشد هاد الشوكولا باطوني، غنكحسو شويه هنا، غنجيبوش لهنا هنا غادي ندير هانتي 1 2 ياك 3 ولكن بالكراطوار غندخل هنا. شتي دخلت لداخل، دخلت لها في النص ديالها. شتيها ها هي. غادي نحطها هنا من بعد نوريكم. نعاود ما غاديش نديرها هنا، غنديرها هنا. غندير 1 2 3 ونقطع من الداخل صافي. الوغ ملي كنطويو بحال هكا خص هذا كتسمى لا كلي سيروت هكا وتحط هنا باش ما تعوجليش، باش غادي تخمر. الا خمرت الا كان هذيك الفتحه عوجه راه غادي تعوج لي كرواسون. وكندير صباعي بحال هكا. غادي نعاود هذه ستكون تحت، حطها هنا ونحط ونضرب بصبعاني. الوغ من بعد دابا غادي نحيدو هادو بور لي كرواسون. دابا لي كرواسون نحيدو توجور هاد ليكستريميتي غير شويه. فوالا ونقطعو دي تريونغل. نورمالمون يكون فيهم تقريبا شي 28 حتى 30 سنتيمتر هنا في الطول، والعرض 9 سنتيمتر. ها نحب نديرو دي تريونغل هكا. فوالا دي تريونغل صغار. غنجيو هنا غندير واحد انسيزيون. انا نقطع هنا الوسط غير شويه، ماشي حتى لهنا، غير شويه. ها هنا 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 هنا. هما شتي عندنا قداش خصهم يكونوا قد تقريبا. هلا حتى لهنا فهم. غنشدو لاباط. علاش قلنا قبل فاش تعجن خصها تكون الاستيك، لحقاش ملي نبغي يتيغيها نجبدها غير شويه هكا، غير شويه. كاين اللي كيجبدها بحال هكا، كاين اللي كيضربها هكا كيدور. هانت اما تجبدها دوسمون بحال هكا. هانت دوسمون يتيغي، جبدها دوسمون. شتيها ها هي. كندور يدي ما كنقتلش هادو. هانت هي كنرولي ما كنقتلش هادو. هانت جبد شويه. هانت هي تنرولي. دابا هادي غادي نعمرها. شوف هادي واحد لافاص اللي اختاريتها. درت هاد لافاص هادي درت فيها التمر ودرت فيها الكركاع طحنتهم ومع الويل داركون. علاش بغينا شويه نخدم لي برودوي التكوار ديالنا، حتى حنا نخدموا لي برودوي ديالنا. مابقاش ديما حنا غير نصارى، خصنا نخدموا ديالنا. المغرب راه غادي تيديفلوبا دابا، حتى حنا خصنا نديرو حتى في الغاسترونومي ديالنا. خصنا حتى حنايا نمشيو بها شويه للقدام. نخدموا التمر، نخدموا الويل داركون باش يعرفوا حتى الاجانب شنو هو الويل داركون ديالنا، ونعاونوا حتى الاقتصاد ديال المغرب. هذا خدمته اللوغو ديالو امبيكابل. عرفتي شنو هو اللوز والكركاع والتمر وزيت رقل، كيجي واحد لوغو عجيب. فوالا هكا
وغيروا لي. La même chose, étirer. هادو كيجيو رائعين، هادو اختراع هادو ديالنا حنا، ماشي ديال شي حاجة أخرى شي دولة أخرى، ديالنا المغرب. هذا شوفوا معايا حتى هذا عاوتاني الساروت هنا، شوف خصو يكون الوسط هنا ونبرد. علاش؟ في الخميره راه تدور لك الكرواسون ويتحل هذاك. دونك هذا كنجيبو لتحت هنا نوريك. فوالا دابا غادي نخليهم يخمروا، ولا فيرمونطاسيون ديالهم هذه كتكون لا فيرمونطاسيون اوميد. لا فيرمونطاسيون اوميد سيتادير لا ندخلوهم غير الفران غادي يكون طافي، ولكن ندخل واحد الكاسرول ديال الماء طايب باش تكون السخونيه ولا فابور، باش ما يديرناش لا كروت، ما ديرناش القشره، ما تخمرناش وديرنا القشره، خصنا ما ديرناش القشره، خصها تخمر وهي اوميد. علاش؟ باش ملي كنديروا لها الدوري وكطيب ما كتبقاش ديك القشره ديالها كتحيد بوحدها. سي كلير، نتلاقاو من بعد. دابا كتشوفوا ملي خمروا، هما خمروا دابا. غندير لهم لا دوغور البيضاء، كنضربوها مزيان بالفرشيطه وندير لهم لا دوغور. ملي كندير لهم لا دوغور راه كيهبطوا شي شويه، كنعاودو نخليهم يطلعوا يشدوا راسهم، عاد ندخلهم يطيبوا. كندخلهم يطيبوا فواحد الدرجه ديال 180 من الفران. نديرهم فواحد 180 درجه، غير ندخلوهم للطرف 170. فوالا تقريبا نتوما على حسب، تقريبا واحد 15 مينوت. هانتوما كيف كتشوفوا خفاف، يكونوا خفاف. هانتي شوف هي قدامكم، هانتي غادي نحلها بالموس مازال سخونه. شويه هادي هي الكرواسون. فوالا دونك كنتمنى لكم انكم تكونوا استفدتوا، وسيروا غير بشويه ان شاء الله غادي توصلوا للنتيجه، توصلوا الى تبعتوا لي زيتاب بشويه بشويه. راكم غادي سيروا غير بشويه باسكو الباتيك كرواسون كتبغي الخدمه فو الي دوسمون اي سورمون. كنتمنى انكم استفدتوا. ديروا جيم، ديروا لايك، صيفطوا لنا لي ميساج الا عندكم شي اقتراحات، والى حلقه مقبله ان شاء الله.